هتكلم معاكم النهاردة على منتج ايفي اسيتايل سيستاين شراب، وده من المكملات الغذائية اللي بتشتغل عشان تساعد في علاج الكحة والبلغم عند الكبار وعند الأطفال. بيحتوي على 3 عناصر مهمين. أول حاجة ايفي دراي اكستراكت، وده خلاصة أوراق اللبلاب المجففة، وطبعا كلنا عارفين مدى فاعلية وقوة أوراق اللبلاب كحاجة طبيعية، إن هي بتساعد على تهدئة السعال بأنواعه. تاني حاجة معانا الان استايل سيستاين، وده عبارة عن مادة مهمة جدا عشان إذابة المخاط، بتساعد على إذابة المخاط وتسييله عشان تسهل على الجسم طرده للخارج. وآخر حاجة معانا وهي الزنك، والزنك اتكلمنا عليه في فيديوهات كتيرة على مدى فاعليته في تنشيط جهاز المناعة ومساعدة الجسم على مقاومة الأمراض. ايفي استيل سيستاين بينفع للكبار والاطفال. طريقة استخدامه ان احنا بندي 10 ملي، يعني معلقتين شاي صغيرين، او لو هنستخدم السرنجة 10 ملي او 10 سنتي، مرتين في اليوم بعد الوجبات. نحاول نبعده عن الوجبات عشان يجيب معانا افضل فاعلية. ناخده الصبح وبالليل، هيجيب معانا نتائج ممتازة جدا. ويفضل طبعا ان احنا نزود شرب السوائل الدافية اثناء استخدامه. آمن، مفيش فيه موانع استعمال إلا لو عندنا حساسية من المادة الفعالة. ويفضل عدم استخدامه بالنسبة للحوامل والمرضعات والأطفال اللي أقل من 4 سنوات. العبوة بتنزل 100 ملي، متوفرة في الصيدليات بسعر 40 جنيه، ومتوفر في الصيدليات المصرية.